नया चांद देखते वक्त की दुआ। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان. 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 اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. والسلامة والإسلام. والسلامة والإسلام. والسلامة والإسلام. والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب ربنا. والتوفيق لما تحب ربنا. والتوفيق لما تحب ربنا. والتوفيق لما تحب ربنا. والتوفيق لما تحب ربنا وترضى ربنا وربك الله. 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 الله أكبر. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب ربنا وترضى ربنا وربك الله.